والنصف. مثل الجزائر في هذه المقابلة سرباح في حراس المرمى مرزقان، مجادي، قريشي، قندوز، منصوري، عصاد، شبال، بن شيخ، زيدان، تلمساني، دحلب، بلومي وبوربو. يظهر الفريق الوطني بلباس أخضر. بعد دقائق لجس النبض انطلق الفريق الجزائري كعادته منسجما، واستطاع بفضل الأجنحة خاصة عصاد أن يهدد مرمى فريق ليون. لكن الشيء الذي لم ننتظره هو الهدف المفاجئ الذي سجله الفريق الفرنسي على إثر خطأ من الدفاع. الهدف تسجل عن طريق كايزا رقم 10 في صفوف فريق ليون. وهذا هدف فريق ليون. بعد تسجيل هذا الهدف استطاع الفريق الجزائري أن يضغط على خصمه وأن يضيع عدة فرص للتسجيل، خاصة في الدقائق 11 و12 والعشرين وال25. وهكذا استمر اللعب على هذه الوتيرة وبهجومات مضفرة للمنتخب الوطني. استطاع بعدها اللاعب زيدان، وبعد تمريرة ذكية من دحلب، وهذه هي اللقطة، بعد ركنية نفذها عصاد وتمريرة هذه الهدف من زاوية أخرى، وتمريرة من دحلب زيدان يسجل الهدف الأول، وهذا في الدقيقة 42 من الشوط الأول. وهكذا ينتهي الشوط الأول بنتيجة متعادلة هدف لهدف. في الشوط الثاني استطاع المنتخب الوطني أن يسيطر سيطرة تامة على خصمه، لكن سوء الحظ وعدم التحكم في الأعصاب عند التسديد ضيع للفريق الوطني عدة أهداف. وانتظر الجمهور الغفير، خاصة الجمهور المغترب الذي جاء بقوة إلى ملعب ليون ليشجع المنتخب الوطني وليتعرف عليه. استطاع المنتخب الوطني أن يسجل هدفا رائعا عن طريق بلومي، وهذا في الدقيقة 30 من الشوط الثاني. عصاد ثم بلومي بضربة رأسية يسجل الهدف الثاني. انتهزنا هذه الفرصة لطرح بعض الأسئلة على السيد محي الدين خالف. سي محي الدين خالف، كيف كان يعني ما هو الانطباع نتاعك بعد انتهاء المقابلة؟ على كل حال مقابلة اليوم كانت مقابلة يعني شيقة، وكان المستوى عالي بالنسبة للمقابلة الأخيرة اللي جريناها في جنيف أمام باسيا. واليوم الفريق الجزائري ظهر وجه يعني متحسن بالنسبة أولا اللياقة البدنية وكذلك في التنسيق، وفيه على كل حال بعض النقائص في التسجيل. مازال مش هداف يعني. لا ماشي الهداف، لا مازال ما نحصلوا يعني على التسجيل. فيه فرص كثيرة وأهداف قليلة، لكن أنا نظن شيئا فشيئا فالفريق فيحصل على انسجام قوي ويحصل على وجه حقيقي، ونظن باللي لهنا الكأس العالم يكون في أحسن تحضير ونحصلوا على نتائج يعني بالنسبة لتسجيل أهداف، حصلوا على نتائج ملاح. محي الدين، اليوم لاحظنا غياب ماروك ودخول دحلب اللي جرى أول لقاء مع الفريق الوطني اليوم. فيه بعض اللاعبين نتاعنا اللي راهم مصابين بجروح كماروك وفرقاني وكويسي وماجير، واليوم حضور
الدحلب لهنا كان منتظر، لأنه بعد ما انهى كأس فرنسا التحق بالمجموعة هنا في التربص، ولازم لنا باش نجربوه، ماشي نجربوه يعني يكون في القائمة باش يحضر روحه. نظن هذا الشيء أكدوا اليوم في الشوط الأول. في الشوط الأول شفنا يعني رغم يعني في النسبة اللياقة البدنية كان شوية مازالوا نقص، لكن نشوفوا باللي دحلب مازالوا الدحلب اللي نعرفوه. Je suis arrivé après tous mes coéquipiers parce que on jouait la finale de la Coupe de France. Bon, bien sûr, d'être sélectionné en équipe d'Algérie, c'était toujours un honneur pour tout joueur. Et c'est pour ça que je suis très, très content d'être là avec cette équipe. Bon, nous avons abordé la dernière phase préparatoire avant de partir en Espagne. Bien sûr, c'est la plus importante et comme c'est toujours une phase de préparation, je pense que dans un programme d'entraînement, avec la fatigue des entraînements, tout ça, il ne faut peut-être pas trop accorder d'importance aux matchs amicaux. Ce qui compte surtout, à mon avis, c'est d'être prêt pour le jour J, c'est-à-dire pour jouer contre l'Allemagne. L'Algérie a prouvé qu'elle pouvait faire de très bons résultats, et notamment contre le Pérou et LR. Je pense qu'il faut garder cet état d'esprit et surtout garder une grande confiance en elle-même pour pouvoir affirmer son football en Espagne. Et je crois que ça serait déjà une belle victoire parce que si nous pouvons montrer que l'Algérie possède un football avec sa propre personnalité, je crois qu'on posera beaucoup de problèmes à nos concurrents directs. دحلب في كاس فرنسا يعني راهو شويه ثقيل، وعلى كيما نعرفوه نقولوا باللي هو يعني هو لاعب يعني الفرصه نتاعو الكبيره هو السرعه نتاعو، هذيك السرعه والسرعه هذه ما عندوش في الان. نظن يعني ينجم يساعدنا في مده قليله، يعني في ولا مده في شوط. L'équipe d'Algérie a montré qu'elle pouvait donner un certain rythme au match, et dans ces moments-là, je crois que nous possédons vraiment un football de mouvement très, très collectif et très dangereux pour l'adversaire, mais je crois qu'il faut essayer de supprimer les lacunes que nous avons encore, c'est-à-dire un certain relâchement dans certains moments de jeu. Et contre des équipes contre l'Allemagne ou l'Autriche et le Chili, ça risquerait d'être très grave. سي بالعيد انت كنت لاعب نعم قديم وراك حكم الان، طبعا التحكيم نتاعنا في الجزائر خاصه في المغرب العربي وفي افريقيا يختلف عن التحكيم في بالنسبه للكره الاوروبيه والكره الدول العالميه بصفه خاصه. طبعا فيه اللياقه البدنيه القويه، في التدخلات القويه. يعني ترى اعطيتش يعني ارشادات للاعبين، راك موجود مع المدرب معهم، ممكن كنا عطيت لهم ارشادات يعني تخليهم يعرفوا كيف مثلا يستخلصوا العبره، وبالتالي كيف يقدروا يلعبوا مقابله بدون ما يرتكبوا اخطاء. حقيقه الان الفريق نتاعنا يكون موجود في اسبانيا، وين المستوى نتاع التحكيم والمستوى نتاع الكره يكون عالي. لازم اللاعبيه نتاع الفريق لازم يستحرموا الحكام، يحترموا الحكام، ويلعبوا بكل لونجاجمون فيزيك سو كي بيرمي. ونظن رانا يوم مع يوم رانا نتكلموا مع اللاعبين باش يحترموا القوانين نتاع كرة القدم. المهم الآن هو الالتفاف حول الفريق الوطني وتشجيعه، خاصة قبل أيام معدودة من انطلاق مونديال سنة 82. سلم لي على ناسي وأهلي ولاد حومتي والجيران، قلهم راني في الأمان. في طريقنا إلى تونو المنطقة الفرنسية اجتزنا مدينة جنيف. كانت المقابلة مقررة على 8:30 مساء، وهذا بحضور جمهور غفير من المغتربين